الآن لفريق الاتحاد العام لمقاولة المرض. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السيد رئيس مجلس المستشارين المحترم، السيد رئيس الحكومة المحترم، السيدات السادة الوزراء المحترمون، السيدات السادة المستشارون المحترمون. أود في البداية أن أعرب باسم الاتحاد العام لمقاولة المغرب وفريقه البرلماني عن اعتزازنا بالإنجازات المتتالية الدبلوماسية المغربية تحت القيادة الرشيدة لصاحب الجلالة حفظه الله، والتي أثمرت تأمين تدفقات حركة البضائع نحو موريتانيا والسوق الإفريقية، وكاد فتح العديد من الدول العربية والإفريقية لقنصليات بأقاليمنا الجنوبية، واعتراف الولايات المتحدة الأمريكية بالسيادة الكاملة للمغرب على أقاليمه الجنوبية، كما نؤكد تعبئتنا الدائمة وراء جلالته دفاعا عن وحدتنا الترابية. السيد رئيس الحكومة المحترم، يشرفني أن تدخل باسم فريقنا البرلماني في هذه الجلسة الدستورية حول موضوع ذو أهمية وراهنية كبيرتين، ألا هو موضوع الحماية الاجتماعية. وقد بذلت الحكومات المتعاقبة جهودا لا بد من التنويه بها من باب الإنصاف في هذا المجال منذ الاستقلال إلى يومنا هذا، بحيث عملت على إرساء نظام للحماية الاجتماعية يرتكز على دعامتين: أولاً مبادئ وتقنيات التأمين الاجتماعي، وثانياً برامج قائمة على مبادئ المساعدة الاجتماعية والتضامن الوطني لفائدة الفئات المعوزة. السيد رئيس الحكومة المحترم، إن الواقع الذي تعيشه بلادنا يبرز أن مفردات تعريف الحماية الاجتماعية لا زالت بعيدة المنال، وقد جاءت الأزمة الصحية الراهنة لتبرز لنا بشكل واضح أن منظومة الحماية الاجتماعية ببلادنا تعتريها الهشاشة والطابع الجزئي والمحدود وعدم الإنصاف، حيث هناك نحو 60% من الساكنة النشيطة، حوالي 10 مليون مواطن، غير مشمولة بنظام لمنح معاشات تقاعد. أما فيما يخص التغطية الصحية فلا يتجاوز عدد المستفيدين منها 46% فقط، فضلا على أن السواد الأعظم من النشيطين لا يستفيدون من التأمين الاجتماعي الخاص بحوادث الشغل والأمراض المهنية. كما أن هناك انعدام لنظام الحماية الاجتماعية لمجموعة من الفئات كالأطفال والأشخاص في وضعية بطالة دائمة، والأشخاص المسنين الذين لا يتوفرون على دخل، والأشخاص ذوي الإعاقة 2.3 مليون معاق بنسبة 6.8% من ساكنة المغرب. زد على ذلك توزيع الحماية الاجتماعية على أكثر من 30 متدخل من مؤسسات متعددة وأكثر من 140 برنامجا مصمما ومنفذا بشكل مستقل بعضها عن البعض بطرق استهداف وآلية حكامة مختلفة وذات تكلفة عالية، بما يضفي على منظومة الحماية الاجتماعية ببلادنا طابع الشتات والتمزق. في غياب التنسيق بين البرامج وغياب آلية الرصد والتقييم وآلية الاستهداف، وبالتالي غياب النجاعة والفعالية والرؤية الموحدة المنتجة، كل ذلك سببه غياب استراتيجية وطنية رسمية شاملة وجامعة حول مسألة الحماية الاجتماعية. السيد رئيس الحكومة المحترم، إن الدعوات والتوجهات الملكية السامية في مجال الحماية الاجتماعية تسائلنا جميعا، كما يسائلنا الانعطاف التاريخي لبلادنا نحو إرساء نموذج تنموي جديد، عما إذا كنا نريد حماية اجتماعية جديدة في إطار نظام مندمج ومتناسق بأسس جديدة، أم أننا نريد فقط الاستمرار في اعتماد الجرعات المسكنة في جسد منظومة الحماية الاجتماعية المريضة والمعتلة. إننا في فريق الاتحاد العام لمقاولة المغرب إذ نتمن إحداث السجل الاجتماعي الموحد الذي يعتبر آلية من آلية نجاعة الحماية الاجتماعية، فإننا نتساءل عن المعيقات التي حالت دون تنزيل التوصيات الصادرة عن المناظرة الوطنية حول الحماية الاجتماعية المنعقدة سنة 2018، وكذا توصيات المجلس الاقتصادي والاجتماعي والبيئي وتوصيات الملتقى الرابع للحماية الاجتماعية المنظم من طرف مجلس المستشارين. ومن أهمها إعداد استراتيجية وطنية للحماية الاجتماعية في شكل قانون إطار منبثقة عن حوار وطني اجتماعي مدني. ثانياً، توفير حكامة جيدة تضمن الفعالية والكفاءة والشفافية والمسؤولية عبر تقوية آلية التنسيق والتتبع والتقييم. ثالثاً، إحداث نظام خاص بمعاش الشيخوخة القائم على مبدأ المساعدة الاجتماعية والتضامن الوطني.
أما بالنسبة للقطاع الغير المهيكل والذي يعتبر مرتعا لهضم حقوق الأجراء وأكثر محيط تغيب فيه الحماية الاجتماعية، فإن في الاتحاد العام لوقاية المغرب ورفعا لكل لبس وضبابية ننادي بالتصدي لكل الممارسات التي تحرم الأجراء من حقهم في الحماية الاجتماعية ومحاربة المنافسة غير المشروعة التي يقوم بها هذا القطاع، والتي تلحق ضررا بالغا بالمقاولة الوطنية المسؤولة اجتماعيا. السيد رئيس الحكومة المحترم، إن بلورة أجوبة للتحديات السابقة تقتضي الارتكاز على تجديد أساليب مبتكرة للتفكير المشترك وهجر العلاقات الخلافية عبر إبداع فضاءة تعزز ثقافة الإنصات والنقاش البناء، توطيدا للثقة وتحقيقا لاتقاء الفرقاء الاقتصاديين والاجتماعيين والمؤسساتيين. هذا هو الميثاق الاجتماعي الذي نادى به صاحب الجلالة حفظه الله، والذي يراه الاتحاد العام لمقاولة المغرب بديلا للمرجعيات التقليدية للحوار الاجتماعي، ميثاق يرتكز على تقاطب ثلاثي يضم الدولة والمركزيات النقابية والاتحاد العام لمقاولة المغرب لبناء نموذج اجتماعي جديد على ضوء المتغيرات المتجددة. إننا في الاتحاد العام لمقاولة المغرب سيد رئيس الحكومة نمد أيدينا لأجل العمل لإبداع مشترك لعقد اجتماعي جديد يحقق النمو ويحقق الحماية الاجتماعية بمفهومها العميق وبكافة أبعادها، بما يضمن السلم الاجتماعي وينعكس بكل خير على الجميع. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا سيد المستشار المحترم.